شكرا للزميل طارق الحماد، كباتنا الاعزاء ايضا في الاستديو التحليلي والزملاء الموجودين خلف الكواليس. بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي انساتي سادتي احبائي في كل مكان، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وطابت اوقاتكم بكل خير. مرحبا بكم معنا هنا في ملعب الملك فهد في الرياض، حيث وجهة الجميع العالم في هذا المساء عشاق كرة القدم الأوروبية في كل مكان، وأيضا بالذات عشاق الكرة الإسبانية. نحن وإياكم على موعد مع نهائي جديد يجمع بين ريال مدريد وأتلتيك بلباو في المباراة النهائية لبطولة كأس السوبر الإسباني على أرض الرياض هنا في ملعب الملك فهد، في أجواء جماهيرية كبيرة للغاية، وفي الكثير أيضا من تاريخيا هنالك العديد من المباريات، العديد من المباريات النهائية. كريم يحاول أمام تغطية من تسكيز، تمريرة حلوة وكرة للأمام والتسديد. صار مهم في هذه الليلة والحصول على كأس قبل مواصلة الموسم بشكل جيد، ثم انتهى الامور. تمريره من كامل ميري، لكن التغطيه يعني بعد ذلك بنزيما غير اتجاه اللاعب، خدعه كانت او مخادعه للدفاع، لكنها ايضا بعيده على رودريجو، وفي الاخير على جهه اليمين رودريجو لكن بلباو هو اللي اليوم يمكن ان يعتمد اكثر على المرتد. سانسو ويليامز وكره ولمسه، يا الهي، لكنها مرت من الجميع. اقرب بعد ذلك ليوناي سيمون. منطقة الخطر، يا لها من فرصة خط قوية من كافاني، يا إلهي، هدف عالمي بالفعل، هدف جميل هذا اليوم، هدف ولا أروع.